السلام عليكم ابو زيدون. السلام ورحمة الله. شلونك خويا ماجورين؟ الله يحفظك. عظم الله اجوركم. عظم الله اجرك. اقول لك اجونا زوار يحجون انجليزي. اي عاد نجيبهم، انا اترجم لهم. والله قلت بالانجليزي اشرب شاي يا زاير. Excuse me يا زاير. بات عندنا يا زاير. I am mister here يا زاير. منين طالع زاير؟ Where do you live? I live is Basra. Is it a nice place? Yes, it is very nice. يعني شنو تحكي انا معك؟ يعني تقول له منين جاي؟ يقول لك من البصرة. ايه. Is it a nice place؟ يعني ايش قد صار لك تمشي بالطريق؟ ها الخدمة شلون هي زاير؟ الخدمة شلون هي؟ ايه. What's that flag on that building? I cannot see is very well. يعني شلون الخدمة وياك بالطريق، شلون جاي تاكل، شلون مدري شنو، صعد الماي هنا خل نسوي شاي. بالانجليزي صعد الشاي. Excuse me please. I am Mr. Here. What's that flag on the? I cannot see is very well. It's the Iraq flag. What's this? What's that? احكيها بالعربي هسه يجيب له احكيها بالعربي. They are green. احكيها بالعربي. يعني حطنا اربع اسطوله ماي إيه. وثلاثة شاي. ايه. خوش؟ ايش قد يطبخ على النار المدة؟ يطبخ على النار 3 يعني ثلاث مرات يعني. اسمك واسم ابوك واسم جدك بالانجليزي. اوش اني ايه. يعني طارق. ايه. سمي هرا. إيه. يعني طارق مدينة. لا طارق قاسم الحلش. طارق قاسم حلش. إيه.